السلام عليكم. اذا مرحبا بكم من جديد في هذه لابارتي لا دوزيام 11 بارتي نورمالمون في الكور ديال لي ليميت. شنو غادي ندير هنا؟ هذه لا دوزيام بروبريتي ديال propriété ديال l'ordre et les limites, donc concernant l'ordre et les limites. Alors في هاد la propriété هذه هاد la propriété هذه عندنا الا كانت quel que soit x appartient لواحد i، عندنا واحد la fonction f de x comprise entre deux fonctions، وحده h de x وحده g de x، وعندنا هاد f هاد h و g عندهم même limite اللي هي l. Donc on peut déduire directement que la limite ديال f حتى هي l. Donc شوفوا معايا، si quel que soit x appartenant i h de x inférieur f de x inférieur g de x, ça veut dire f de x comprise entre h de x et g de x, et limite g de x égale limite f de x h de x pardon lorsque x tend vers a égale l. هنا a كما قلنا المره اللي فاتت n'est pas important، يكون كيما كان. ايضا حنا x الا كان طون فيغ لانفيني ولا كان x طون فيغ اي حاجه ممكن نرجعوا x طون فيغ a باغ ان شونجمون فاريابل حنا شفنا قبل. دونك هنا ماشي مشكل، ما نحتاجو لا شونجمون فاريابل لا والو. هنا اون بو دير بان ليميت هي l. الا بغينا نفهموا واحد شويه هذه، الا كانت عندنا هاد f entre f de x عندك entre g de x او هنا ماشي مشكل او ايغال ولا ستريكت، ماشي مشكل في ليغاليتي هنا، وواحد h de x. هنا ابار هادشي عندنا واحد بروبريتي اللي خاصني نقولها ضروري. هذه ما يعني ما غنحتاجوهاش حنا بزاف، ولكن المهم خصك تعرفها. الا كانت اف محصوره ما بين جي و اش ودرتي الليميت ديال هذه، مثلا هذه هي ال بريم، الليميت ديال هذه هي ال بريم، وهذه الليميت ديالها هي ال سكوند، الوغ هذه الليميت ديالها هي ال، دونك نيسيسيرمون غتكون هنا ال ما بين ال سكوند و ال بريم. حتى الا كانت هنا ستريكت تقدر ترجع او ايكال، يعني كان حنا دائما كنديرو او ايكال. يعني الا كانت ليميت ديالنا جي وهذه هي ال، ليميت جي هي ال بريم وهذه هي ال سكوند، الوغ ال اونتر ال سكوند و ال بريم ال لا ليميت دو اف اي اونتر لا ليميت دو اش اي لا ليميت دو جي. مزيان. مانتنون في هاد لا بروبريتي هادي قال لك عندهم هادو عندهم نفس ليميت، يعني هادي اكس طون جي طون فيغ ال و اش طون فيغ ال. كيسكون بو دير بالنسبه لاف؟ شنو هي لا فالور ما بين ال و ال؟ هي نفسها، هي ال. هنا نقدر نعطيكم اكزرسيس، شوفوا كيفاش غادي يكون ليكزرسيس. دونك انا اللي مهم هو تشد هاد لي بروبريتي مزيان. شوفوا هاد ليكزرسيس مثلا يعطينا هاد لا فونكسيون هادي اف دو اكس اللي خدمنا كاع قبيله، اكس بلس كوس دو اكس على اكس موان على اكس بلس 1 باش تفهموا الفكره كيفاش. الا قلت لكم مونطري كو quel que soit x appartenant à R plus، ما غنديرش هنا الفالور ابسولي، غندير f de x. f de x comprise entre f de x ما بين 1 وما بين ولا ندير هنا 2 باش ما تجيش، ما بين 1 ما بين x plus 1 على x plus 2 وما بين هنا x moins 1 على x plus 2. alors لاحظوا الفكرة هذه، et déduire هذا هي السؤال الثاني، et déduire limite plus infini f de x. دونك لاحظوا لا ميم فونكسيون غير غنخدموها بطريقة واحدة أخرى. شنو غادي نديرو هنا؟ إلا بغينا نبينو هادي دونك فاسيلمون ممكن نطلقو من الكوز دو إكس ونبقاو غادي كنأثرو. اون سي كو دونك دائما نطلقو من هادي، اون سي كو نعلم أن قبل من هادشي هذا ندير سوا إكس بعدا باش ما نتخبطوش، سوا إكس أبارتيان إر بلس حيت عندك كالكو سوا هنا، سوا إكس أبارتونون لإر بلس، on sait que quel que soit x appartenant ou bien بلا ما ندير quel que soit كنعرفو حنا كوز ديال x، نقدر نقول quel que soit x appartenant r ونقدر ما نقولهاش ما بين 1 و موان 1 ونبقى غادي كنقدر تلقى هادي، يعني هادي فاسيلمون ممكن نوصل ليها. دونك هنا شنو غادي ندير؟ غادي نزيد x بحال كنكادري هادي، غادي نزيد x لكل طرف x بلس كوز دو x
غادي تولي شنو غادي تولي ما بين هنا x بلس 1 وهنا x موان 1. زدت x هنا وزدت x هنا و x هنا. ودابا غادي نقسم، عندي الحق نقسم على كلشي الاطراف كامله على نفس لا كونتيتي. غادي نقسم هنا على x زائد 2 وهنا على x زائد 2 وهنا على x زائد 2، يعني على x بلس 2 وهنا على x بلس 2 والجهه هادي على x بلس 2. x موان 1 غادي نقسمها على x بلس 2. خصني ندير لا جوستيفيكاسيون هنا. علاش؟ كار علاش عندي الحق نقسم على هذه x بلس 2 هنا و x بلس 2 هنا و x بلس 2 هنا؟ علاش عندي الحق نقسم عليها؟ وعلاش ما قلبتش الرمز؟ لان x بوزيتيف، لان x ابارتين ا بلس. دونك لاحظتوا ديك اللي قبيله احتاجناها، وهنا المقام خاصني نقول بوزيتيف ستريكت. وفعلا الا كان x ابارتين ا بلس وزدتيه جوج غيولي كبر قطعا من زيرو، اذا عندي الحق ندير هادشي. دو f دو x غتكون فريمون اونتر هاد لا فالور هادي هي f دو x ما بين x بلس 1 على x بلس 2 وما بين x موان 1 على x بلس 2. انا بينت هادي. دابا شنو غادي نقول بالنسبه لا ديريكسيون؟ شنو غادي نقول؟ اذا ندوي لو ريزولتا ولا صافي لا جاوبنا على هادي. اذا دابا لا ديريكسيون شنو غادي نقول في هاد لا ديريكسيون؟ كيفاش غادي ندير نجاوب؟ شوفوا كيفاش غادي ندير التعليل هنا. غادي نقول اون كالكو سوا، نعاود نذكر بهادي، لقينا اف دو اكس ما بين هاد لي دو فالور. قال لك ولا ديدوير ليميت ديال اف دو اكس ياك. لقينا اف دو اكس ما بين اكس بلس 1 على اكس بلس 2 وهنا اكس موان 1 على اكس بلس 2. شحال ليميت ديال هادي؟ نحاولو نطبقو هاد بروبريتي. الا كانت ليميت جي ايكال اش ايكال ال، دونك جي دون سو كا هي هاد لا فونكسيون هادي و اش هي هادي، اولا باردون جي هي هادي و اش هي هادي. اي ليميت شحال ليميت بلس انفيني؟ الوغ هادي دي فونكسيون اللي هما ساهلين. الا رجعتو معايا للدرس ديال كالكولي ليميت لي فونكسيون راسيونيل اللي ما ضربتهمش رجع ضربهم. شحال ليميت ديال هادي؟ كناخدو بلو غران دوغري على بلو غران دوغري اللي كيعطيك واحد. اي ليميت ديال اكس بلس 1، نحسبو ليميت هادي نحسبو ليميت هادي بلس انفيني، تتساوي حتى هي ليميت اكس بلس اكس على اكس بلس انفيني كتساوي هي واحد. اذا سيتادير متساويين. لاحظوا ليميت حسبت ليميت هادي لقيتها واحد وهادي واحد، يعني متساويين. الا كانوا متساويين شنو غادي ندير؟ سيتادير ليميت x بلس 1 x بلس على x بلس 2 égal limite ديال x moins 1 على x بلس 2 égal à 1. دونك إلا كانوا هاد ليميت متساويين، دونك d'après les limites et l'ordre, donc d'après les limites et l'ordre, les limites et l'ordre on a هادي تتسمى ايضا تيوريم دو جوندارم. زعما اف مشدوده بجوج ديال لي فونكسيون، مشدوده ما بين جي و اش، ما بين جوج ديال لي جوندارم. هاد اف مشدوده. الوغ دابخي لي ليميت اي لوردر اون ا ليميت ديال اف غتكون حتى هي واحد. تكون ليميت ديال اف حتى هي واحد. دونك اللي بغيتكم تعرفوا هنا هو هاد لا فونكسيون علاش بعدا ما يمكنش نديرو بلو غران دوغري على بلو غران دوغري. يعني علاش نحتاجو هاد لابارتي، علاش هاد لوردر هذا تنحتاجو، واش هاد لوردر زعما مهم هنا. هادي ماشي فونكسيون راسيونيل. الوغ vous n'avez pas le droit de prendre le plus grand, le nombre de plus grand degré sur le nombre de plus grand degré, parce que ce n'est pas une fonction rationnelle. حيت فيها الكوس. فونكسيون راسيونيل ما خصش يكون فيها الكوس ولا السينوس ولا الراس. هذه الاولى. ثانيا بغيتي تحسبها الكالكول عادي، علاش ما نعملوش نديرو الكالكول عادي؟ كاين واحد المشكل، ليميت في الكوس ديال اكس بلس انفيني ما كايناش، حيت لا فونكسيون كوس بيريوديك. الوغ قلنا سالينا هاد التمرين هذا.
غير واحد المساله اللي تعرفوها على لا فونكسيون كوس راه بيريوديك ما عندهاش ليميت في بلس انفيني، ولكن ملي تديرها في شي فونكسيون واحده اخرى كترجع فونكسيون واحده اخرى. يقدر تكون اف ما عندهاش فونكسيون ليميت، ولكن ملي دير اف زائد جي ولا شي حاجه تلقى عندها ليميت. هنا الكوس دو اكس دايره بحال هكا، فونكسيون سينوزويدال. الوغ هاد لا فونكسيون سينوزويدال ما كتعرفهاش فين غتستقر، يعني ما عندهاش ليميت، يبقى هكا حتى لانفيني. ما تعرفش ليميت ديالها. الا رجعتو ديك غرافيكمون كيفاش كنحددو ليميت، ما تعرفش ملي دير الاسقاط، ما تعرفش واش كاين هنا في لانفيني مثلا، واش غتمشي لبليس انفيني وغدير بحال هكا الاسقاط، ما تعرفش فين يتقاطع، واش هنا ولا هنا ولا هنا، حيت مازال ممكن تستعمل. الوغ ما عندهاش ليميت. ممكن ديرها اوترومون. المهم الكوس والسينوس ما عندهمش ليميت، والطونجون حتى هو. هادو لي فونكسيون ما عندهمش ليميت، وخصكم تعرفوا بان كاين دي فونكسيون ما عندهمش ليميت. وهاد لابارتي الكوس دونك هي الاهميه ديالها، نستعملوها باش نحددوا هاد ليميت هادو. بالنسبه لهنا واحد المساله واحده اخرى ممكن تفهمها، يعني غير كوم استيوس باش تعرف ليميت قبل ما تحسبها. بحال مثلا الكوس دائما عوضو بواحد ولا هادي وخدم عادي، زعما الا بغيتي تعرف ليميت. هاد ليميت واخا ما عندهاش ليميت، ولكن كوس دو اكس راه ما كيفوتش واحد وما كينهبطش على ناقص واحد، يعني فينالمون عدد ما محصور ما بين ناقص واحد وواحد. اذا هذا ما عنده باش ياثر، الا زدتيه مع لانفيني ما عنده باش ياثر، يعني تبقى اكس ولتحت، اولا عوض اكس زائد واحد مثلا ماكسيموم كاع، يكون اكس زائد واحد ولا اكس زائد جوج ليميت ديالها هي واحد، هي بلو كرون دوغري اكس على اكس هي واحد. دونك ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.